هاي واهلا وسهلا فيكم براز ريفيوز. اليوم راح احكي عن فيلم دكتور سترينج ان ذا مالتيفيرس اوف مادنس. كل الريفيوز تاعتي لهذا اليوم كانوا بالانجليزي، بس اليوم قررت اعمل اشي غير، قررت اعمل ريفيوز بالعربي. نقدر نعتبر انه احنا دخلنا على عالم جديد بالمالتيفيرس، وبهذا العالم انا بعمل ريفيوز بالعربي. بركي عجبنا بركي ضلينا، خلينا نشوف. الفيلم عباره عن جزء ثاني لفيلم دكتور سترينج اللي شفناه ب 2016، وهذا يعتبر اظن فيلم 25 27 28 بالام سي يو واحداثه بتدور بعد ما صار انفينيتي وور، افنجرز اند جيم، وطبعا مؤخرا سبايدر مان نو واي هوم. حاليا دكتور ستيفن سترينج عم بتعامل مع موضوع المالتيفيرس والعوالم الثانية المختلفة وكيف يسيطر عليها. بتدور احداث الفيلم انه بيقابل بنت اللي هي امريكا شافيز، بتقدر تتنقل بين العوالم هاي، وفي حدا عم بيلحقها وعم بيحاول ينقذها، وبنفس الوقت بيحاول يسيطر انه العوالم هاي ما تتضارب وما ينتهي العالم كله. يعني دكتور سترينج مشاكله كبيرة شوي. الفيلم من بطولة بنديكت كامبرباتش واليزابيث أولسن، ومن اخراج سام ريمي. ولما احكي اخراج سام ريمي يعني جد اخراج سام ريمي. سام ريمي عبارة عن مخرج له اسلوب معين وطابع معين بالافلام، بيحب حركات الرعب، افلامه فيها شوية مبالغات، فيها شوية هيك تشيزي مومنتس. هذا الطابع موجود بهذا الفيلم. يعني اذا في شيء بقدر احكيه عن فيلم دكتور سترينج انه مش زي كل افلام الام سي يو، مش الشيء اللي احنا متعودين عليه، فيه اللمسه تبعت سام ريمي. فانتوا لو كنتوا بتحبوا سام ريمي بتحبوا ستايله رح يعجبكم الفيلم كثير. اذا عندكم مشكله معاه في اشياء ممكن ما تزبط معكم. وحلو هذا الشيء، حلو باب التغيير. حلو نشوف انه افلام مارفل وديزني عمالهم بيعطوا المخرجين الصلاحيه انهم يعملوا تاتشاتهم، انهم يغيروا بالفيلم ويحطوا طابعهم الخاص. تحضر انت هذا الفيلم تقول هذا فيلم لسام ريمي، هذا فيلم لتايكا وايتيتي، هاي اللمسات حلوه عشان ما نحس حالنا عم نحضر نفس الفيلم 28 مره. بس طبعا لما يعملوا شيء زي هيك في مخاطره انك انت الفيلم يروح بعيد كتير عن اللي احنا متعودين عليه. انا بالنسبه لي مش من اكثر الناس اللي بيحبوا سام ريمي، يعني بالذات طابع الرعب تبعه، وحتى افلام سبايدر مان الاصليه اللي عملها هو فيها لحظات حلوه وفيها اشياء كول، وبنفس الوقت فيها لحظات بحسها شويه تشيزي ومش من نوع الاشياء اللي انا بحبها. عشان هيك حسيت هون نفس الاشي، شغلات بتزبط ورهيبه وشغلات مش كتير. فبالنسبه لي الفيلم يعني بالمجمل كان هيت اند مس. مبدا المالتيفيرس مبدا معقد وكبير ومفزلك وبده مليون الف ساعه لينفهم ولينحل، والفيلم بيحاول يمشي مع هذا الموضوع بطريقه، ومرات بتحسه بيمشي بطريقه سلسه بس مرات ببلشوا يخبصوا. الفيلم احداثه طبعا فيها جنان وهسهسه واشياء غريبه عجيبه، وما بدي احرق ولا شيء، بس يعني اشياء ما توقعنا نشوفها، وفي مفاجآت احتمال يطلع عندكم سبويلرز اذا ما بتحضروا الفيلم بسرعه. يعني لما يقول لك الفيلم اسمه مالتيفيرس اوف مادنس، كلمه مادنس كتير مهمه وخدوها بجديه، لانه فعلا الفيلم عباره عن مادنس. من الاشياء اللي زبطت طبعا فيجوالي الفيلم كتير حلو، التصوير رهيب، الفيجوال افكتس طبعا ممتازه. احنا عم نحضر مارفل ديزني ما صاري، كيف بيعملوا العوالم المختلفه واشكالها يعني افكار حلوه ومسليه وكتير كرييتيف. الموسيقى تبع الفيلم روعه، داني ألفمان داخل على الخط وعامل سكور كتير حلو، كتير انبسطت فيه. شخصية دكتور سترينج كتير حلوة، وفكرة انه احنا نشوف هو كيف بيتعامل مع العالم اللي صار كتير اكبر منه، ونشوفه كيف تغير من لما قابلناه ب 2016، وكل الاشياء الفظيعة اللي صارت معه لهلا غيرته فعلا وحولته لشخصية كتير حلوة وكتير انترستينج. وحبيت كيف انهم ورجونا هذا الاشي بهذا الفيلم. يعني حتى بنديكت كامبرباتش من افخم الناس اللي كانوا ممكن يلعبوا هذا الدور، وحسينا انه فعلا هو ستيفن سترينج بالذات شخص فعلا مميز ينحط بهاي المواقف. واحدة من الاشياء اللي انترستينج صراحة انه الفيلم فيه طابع الرعب، فيه لحظات بتنقز، فيه اشياء بتخوف شوي، فيه اشياء منظرها هيك كريبي، وهذا الشيء كان مرات ممتع. وفي المشاكل اللي بتصير بافلام الرعب اللي مش كتير فخمة بنلاقيها فعلا بهذا الفيلم. مثلا من الاشياء اللي فعلا هي نقطة ضعف الحوار، لا كتير في لحظات الحوار مش نافع بالفيلم، كتير مرات بنحسه تشيزي او مش طبيعي، او فيه هيك النكت اذا بندخل بالشيء المش ضابط غير الجبنه المبشوره على بعض المشاهد. هي القصة فيها شوية مشاكل، طبعا بقدرش احكي هلا واحرق لكم الفيلم، بس في شغلات عملوها، في خيارات اخذوها ما كانت كتير ظابطة. دخلوا في مشكلة أفلام الرعب اللي هي دائما الأكت 3، يعني نهاية الفيلم بيكون فيها أشياء بتحسها convenient، بتحس إنه يا عن جد زبطت هيك أوكي، والمواضيع مرات بتنحل بسهولة كتير، أو بيصير في صدف بتمشي الموضوع بسهولة. هذا الشيء ما بيحسسك بإنه النهاية قوية أو مكتوبة بطريقة حلوة. وفي طبعا خيارات عملوها إيستر إيجز وكاميوز طبعا حلوة، أول ما تشوفها هيك تنبسط أنت، بس
بنفس الوقت مرات حسيتها انعملت بس عشان تكون كاميو، لانه ما راحت ابعد من هيك، ما دخلنا اكتر من انه شوف بفضل لما يكون الكاميو يكون له هدف ويكون جزء من القصة، زي ما صار بنو واي هوم. العكس تماما، بنو واي هوم لما شفنا التو سبايدر مان يا سلام، انا قلت حنشوفهم هيك نازلين بالحبل مرحبا ابو شريك سلام عليكم ويطلع. بالعكس كانوا جزء لا يتجزأ من القصة. سبويلر اليرت باي ذا واي على نو واي هوم، اظن يعني مرة وقت منيح، بطلت أعرف الوقت أنا بعد 2020 بطلت أفهمه. بالنهاية فيلم سوليد، تجربة حلوة مسلية، مش أحلى فيلم بالام سي يو ولا أسوأ فيلم بالام سي يو، أنا شخصيا لقيته مسلي، يعني ما في ولا لحظة بالفيلم أنا زهقت أو مليت، كان دائما الفيلم شغال، دائما الأكشن ماشي، خرجين حضر وخرجين شاف. إذا كنتم من عشاق مارفل وإذا متابعين وصلكم عم تحضروا 1000 مليون فيلم ومسلسل لهلا زي حضراتي، على فكرة هذا الفيلم ما بنحضر إذا ما شفتوا واندا فيجن المسلسل اللي على ديزني بلس، لأنه القصة بتتبعه كتير منيح، بالذات دور واندا بالقصة كتير مهم انك تكون عارف الباك جراوند تبعها من مسلسل واندا فيجن، فلحقوه على السريع قبل ما تحضروا الفيلم، والا في اشياء يمكن ما تستوعبوها منيح. بالنهاية هذا الفيلم ممتع ومسلي وغريب وفريد من نوعه، إذا كنتوا بتحبوا أفلام الام سي يو فرصة تشوفوه. أنا بالنسبة لي رح أعطي دكتور سترينج إن ذا مالتيفيرس أوف مادنس 7 من 10. طيب انتوا شو رايكم؟ شفتوا دكتور سترينج ان ذا مالتيفيرس اوف مادنس؟ احكوا لي بالكومنت سكشنز. اذا كنتوا جداد على هاي القناه بتقدروا تحضروا الريفيوز تاعتي القديمه بالانجليزي وتابعوني الريفيوهات تانية بالعربي. اعطوني لايك شير سبسكرايب، اكبسوا البطن، اعملوا الهليله كلها مشان الله عشان انا القناه تاعتي تضل شغاله. وطبعا احكوا لي شو رايكم بالفيلم تحت بالكومنت سكشن، واطلبوا ايش افلام بتحبوا تشوفوني بعملها ريفيو. بشوفكم المره الجاي، باي.